السلام عليكم. اليوم وصفتنا محشي الملفوف. أول خطوة بنقوم فيها بدنا نفرغ هذا الجزء من الملفوفة بهاي الطريقة، وبننزلها على ماء مغلي على درجة حرارة عالية، وبندبل كل حبات الملفوف، بندبلهم حتى تصير معنا قابلة لللف ولينة. ما بدنا نسلقها كتير، كل ما تستوي معنا زيادة أثناء الطبخ ويتم معنا الرز ني. للحشوة عنا رز منقوع مغسول بشكل جيد، ملح ولحمة وفلفل وسبع بهارات ولية أو أي توابل انتو بتحبوها بتضيفوها. منلف كل حبات الملفوف والسلق اللي عملناهم مع بعض ومننزلهم على الطنجرة، ومنتقلهم كرمال ما يفتحوا معنا أثناء الغليان. منتقلهم تقلة تكون شوي قوية، وبننزل بالملح وراس من الثوم، وبنغمرهم بالمي بشكل ممتاز لأنهم رح يغبوا أثناء السوي. بنغمرهم بالمي، وأول ما بتستوي طبختنا بنحمضها حسب ما انتو بتحبوا. وإذا حبيتوا الوصفة بشرح تفصيلي أكتر موجودة على القناة. صحة وألف عافية.